غريب انه في سنك من المفروض الانسان شوية ينقهر شوية وينكسر شوية بكتابات الصحافه. انت تقول لي متجاوزهم، منين تجيب القدرة هذه انك تتجاوز نقد صحفي؟ انا انسان علمي جدا، بلحق العلم، بتبع بحياتي المنطق والعلم، حتى مع فريق عملي وحتى مع موسيقتي وحتى بكل شيء بدرس غنيتي وبدرس الحالة. فهي الحالة تبع الصحافة دارسها بالعلم، فأنا فهمان إنه هذا تعصب موسيقي، وفهمان إنه أي خطوة جديدة موسيقية تاريخيا حوربت بنفس الطريقة. أنا ماشي صح، تاريخ هيك قال لي، العلم هيك قال لي، ما لازم انزعج. وبالأخص إنه استثناء بهذا الزمن الجديد لأول مرة بيكون الفنان أشهر من وأهم من الوصول الإعلامي والصحفي. أكيد هو مهم لتصنيف الفنان، ولكن أنا على صفحتي في ملايين فيني أوصل لجمهوري دائما.